عندي صاحب لبناني عنده مطعم، كل ما اروح عليه بقول لي لازم تاكل، وانا بكون ماكل، بس بصراحه انا ما بحب اكل في مطاعم، اولا لانه انا بعمل اكل، ثانيا لانه ما بضمنش جوده الاكل، عشان هيك دائما بطلب المشاوي لانها امنه، او في مرات نادره بطلب شغلات بتاخذ وقت طويل على النار، فدائما بجيب لي يا مشاوي يا هذه الاكله. ومن يومها وقعت في حبها وقلت لازم اعملكم اياها. حبايب اللبنانيين بيحكوا عنها رز بلحمه. طريقتها كالاتي وبكل بساطه: اي قطعه لحمه بحبها بجيبها، بقري ضاني ويفضل ضاني اللي هو الخروف، بنزل اللحمه في ميه بارده لغايه ما قبل ما تغلي بشويه، وبشيل الزفره، بعدين بنزل عليها بصله مقطوعه نصين وشويه مطيبات، وبخليها تغلي براحتها من ساعه ونص لساعتين. هنا بتقدروا تضيفوا فلفل اسود حب بيطلع لذيذ كتير، وتنسوش تضيفوا الملح، وبنحطها على جنب. وهلقيت عابل ما تستوي اللحمه بدنا نعمل اطيب وصفه لسلطه الخيار باللبن. بكل بساطه بجيب الخيارات الحلوين هذول بغسلهم، وبعدين في المبرشه بابرش تقريبا نصهم، يعني حبتين ثلاثه، بعدين برش عليهم رشه ملح وبسيبهم على جنب 5 دقائق ينزلوا الميه تبعتهم. يا سلام، 10 دقائق عدت، شوف الميه كيف طلعناها، كميه كبيره والله ميه طلعت. نشفت الخيارات بنزلهم، وبقطع الحبات التانيين كمان قطع صغيره، وبنزل عليهم 3-4 ملاعق كبار زبادي. وهالقد بكل بساطه توم ناعم مفعوص، افعصوه انتو او اذا في معجون جاهز مفعوص، رشة ملح، رشة فلفل أسود، ونعناع ناشف، وشوية خل وشوية ليمون، وبدوق. وإيش بدي بضيف ملح، بضيف خل، بضيف ليمون، اللي بدكم إياه. هذه أزكى سلطة خيار باللبن، وبحطها على جنب. وهلقيت الرز بلحمه هو الاشي الاساسي بهذه الوصفه والمميز فيها. بصراحه اشي كان غريب بالنسبه لي، بس وقعت في حبه وصرت اطلب منها دايما. بجيب رز بسمتي بغسله وبحطه على جنب، وبعدين بجيب لحمه مفرومه ضاني بقري اللي بدكم اياه. انا هنا جبت ضاني اللي هو خروف، فكملت برضو الخروف. ملعقه سمنه بلد بالطنجره، وبنزل عليها اللحمه وبضل اقلب فيها وامعس فيها، بدي اياها تكون ناعمه قدر الامكان. بعدين بنزل عليها بصلة مقطعة، مش كبير ولا صغير، وضرسين توم أو 3. بعد 5 دقائق بنزلهم فوق اللحمة، ملح وفلفل أسود، وبقلبهم هيك بصير 100%. وبعدين بدي ضعفين الرز سوائل، يا إما مرقة يا إما مية، بس طبعا الوصفة الأصلية واللي مرتبة نحط المرقة، فممكن تحطوا ضعف مرقة وضعف مي، أو ضعفين مرقة، أو قد ما بدكم إياها تكون دسمة. فأنا حطيت 1 مرقة، 1 نص مرقة ونص مية. هنا المرقة مطيبة وجاهزة، بس بضيف الملح. ولكن إذا بتحبوا الطعم يكون كمان هيك أعمق وأطيب وريحته مفحفحة لآخر الشارع، بتوصل الريحة صدقوني، بضيف شوية قرنفل وشوية قرفة وشوية هيل، هيك بخلي الطعم يكون قمة الطيابة. بكمل المية عليه وبسكر، وبوطي النار على الآخر على الآخر، ربع ساعة ثلث ساعة. أول ما أشوف المية بدأت تختفي بسكر عليه، وبعدين بنجيب البقجة. مين لسه ما عندوش بقجة؟ أكتر إشي مفيد عندي في المطبخ. من الاخر، قبل ما احطها في البقجه بدي اخذ صحن ادوقه، وبدي اخذ الباقي عند اصحابي عازمهم على العشاء اليوم. باي، شوفوا لي هالمنظر، يا سلام يا سلام. بده يكون الرز مستوي على الاخر على الاخر، ناخذ عليه موزه دايبه على الاخر. باي، خلينا ندوق بالاول بعدين بنحطه في البقجه، صح ولا لا؟ شوفوا لي هالمنظر، يا سلام. رشة بقدونس. شوفوا انا بالعاده وانتم عارفين دائما بحكي ما بحبش المنظره في الاكل، ما بحبش احط اشي بس عشان اللون، بس في الوصفه هذه مع البقدونس بيطلع الطعم اطيب بكتير. يلا بس عبل ما قليت اللوز هيك على السريع بيطلع زاكي معه. بدنا صودا هيك نهضم فيها، اصلا 3/4 تلج. وبنقول بسم الله، اشوف زي ما باكلوا في المطعم ولا لا. بسم الله. امم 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 بالضبط. اعطيني اللبني، اللبنه. جعبلي فلفل. وين الفلفل؟ لقد اضعت الفلفل. انا بحب هذا الفلفل اكتر اشي. اطيب سلطه خيار في التاريخ، رائعه. الاكله هاي مش طبيعيه. الرز هذا لحاله اكل الرز. الله، انتم متخيلين معي قديش الطعم غني؟ رز ملكي. يعني انا من هنا رايح راح اعمله لوحده هيك بدون اشي، بس رز باللحمه. لازم امسكها بيدي، ما ينفعش.
تعرفين خليني اروح اكمل اكلي عندهم عشان ننبسط مع بعض، لانه فيش بعد اللمه، الاكله الزاكيه بدها لمه عشان الواحد ينبسط فيها، صح ولا لا يا جماعه الخير؟ اخذ معي اللوز والفلفل وبنكمل عندهم حبايبنا اللزم. خليني اكمل هاي لحالها بالاول.